السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن خارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير دي زاد، قناة اللي غادي نتكلموا على الجماعة هذو اللي راهم باغيين هما اللي يقعدوا يصنعوا التاريخ. التاريخ وما ادراك ما التاريخ. هل ادركتم يا ماجر وبالشيخ وقندوز وجماعه تاع 82؟ يسمحوا لنا الناس اللي هم ساكتين، وجماعه حتى تاع بالقايد وتاع موسى صايب، وين فاني دخلوا في شكاره واحدة، دخلوا كاع في منهج واحد، يمشوا في منهج واحد، يمشوا في منهج واحد، طريق واحدة، كاع يمشوا طريق واحد. خاطش علاه شفت ناس قال لك باللي قندوز دخل في الطريق تاع بالشيخ. لا، قندوز هما اللي دخلوا له، هو اللي عطاهم فكرة باش يديروا ال clan ما بين اللاعب المحترف واللاعب المحلي. هو 2008 من ربحنا السنغال ودخلنا دور المجموعات، خرج علينا نعقل اول حصة دارها مع واحد تونسي، معلق تونسي في البيان سبور، ومن بعد راح عند الاغا ولا يقولوا المحلي المحترف ولا يقول لهم هذو ما يمثلوش الكرة القدم الجزائرية، يمثلوا المدارس الفرنسية. ينعقل كيما دروك. لا، ماشي قندوز تبع بالشيخ، بوحنيكه بالشيخ ماجر داو فكرة من عند قندوز، باش يكون على بالكم شكاين. وين التاريخ وما أدراك ما التاريخ. هل أدركتم الآن أن التاريخ لا يصنع منكم أنتم، أنت بالشيخ وجماعتك. كي نقول بالشيخ وجماعتك خاطش علاه ما راكم محللين ولا مدربين ولا حتى مسيرين ولا أي شيء. وين شناكم انتم ما تجوا حتى حاجة. ما على بالكم كنت تقيسوا الزريعه، تبغوا زعما ديروا حاجة، تزرعوا حاجة وما تجيش، تقضبوا شجرة تغرسوها تيبس ديك الشجرة. ما ديروا انتم حاجة ما تنجحش معاكم. خاطش علاه جايين منهج، خاصة قناة الهداف. صح قندوز بالك زاد باني هذا الخطر. قناة الهداف وين جايبة منهج لتشويه الصورة تاع الجزائر بأي طرق، بأي طرق. لازم تفهموها هذه، لازم تفهموها. من خاطر علاه ذيك المنظمة تاع الماك تاع فرحات مهني، هو المشروع تاعه، المشروع تاعو كيما ذاك الكلب تاع عبود هذاك في فرنسا اللي قاعد يعاير في الجزائر لهنا، باش يكون على بالكم واش كاين هذه، باش يكون. وين نروحوا لكم فانيك النقاط، نجيب لكم نقاط بالصغار. إذ كنتم تريدون أن تعيشوا كل شيء بما خلدتموه وخلدتوا تاريخكم، فأنتم مخطئون. هناك دراسة، تكوين وممارسة هي من تصنع التاريخ الجديد ولا تعترف بالتاريخ القديم. بيلي شا يقول، مارادونا شا يقول، كرايف mais كان يخدم من تحت، يخدم تيرا برك تيرا خدمه، خرج لكم تيكي تاكا، خرج لكم ميسي، خرج لكم اللي وليتو نتوما تسيبورتوهم مضيركم. كرايف غير مضيركم اللي نتوما كنتو تسيبورتوهم، خلعتو فيهم يا ميسي يا انيستا يا فلان يا اكزافي يا منا. اما لا نقول لكم شكون اللي خرجهم، خرجهم واحد كان يلعب في وقتكم، كرايف، إيه كيما نتوما هو خرجهم وانتوما خلعتو فيهم. كيما حنا تنخلع دلوها pourtant كي داير اللي كيزومي اللي كيجيبك اللي الناس صنعته، انت راك مخلوع يزومي، الناس صنعته يزومي، الناس صنعوه، وحنا رانا غير مخلوعين باللي يا يزومي يا ليك l'auto تهدر يا ليك l'auto دراريج تا واحد يدورو هاك يا ليك الضو يدور مع الدراريج. حنا مخلوعين في هاد الصوالح، الناس خدموهم، الناس خدموهم، مشاو مخلوعين فيهم، الناس خدموهم. كيما نتوما في البالون راكم مخلوعين في ميسي، بصح شوف شكون اللي كون ميسي، كونه واحد كيما نتوما. يعني في كل شيء يوجد تكوين، معهد تكوين مدربين، حتى في البلاطوات وين كاين تكوين. حنا عندنا فيلسوف التدريب. وهو ماجر يدعي أنه أول من اكتشف بن ناصر. وفيلسوف التحاليل بن شيخ يقول لكم: افعلوا بالماضي مثل ما فعلتم بماجر. هذا هو التحليل تاعهم. لا يعجب ما يعجبهم حتى ما يعجبهمش كاع المنتخب، وخاصة اللاعبين الجزائريين المحترفين. لو فزنا على ضعيف أو على الأقوياء ما تعجبهمش. تفوز تايا تربح ولا تخسر ولا ما هما ما تعجبهم. سبحان الله، ما يربحوا كينيا يقول لك فريق ضعيف، يربحوا فريق قوي يقول لك لا، نقارعوا، ما نحكموش على السينيغال، نحكموا على فريق واحد اخر. تسمى تا يخسروا باش يحكموا، لازم تا تخسر l'équipe nationale باش يحكموا عليها. ما يحكموش عليها كي تربح، كي تربح ما يحكموش عليها، بصح كي تخسر يحكموا عليها. وين شفنا كيفاش قال لهم: ديروا في بالماضي كيما درتوا فيه ماجر. انا اعرف الدواء تاعهم هاد الناس، وين نعرف الدواء تاعهم. جميع يريد كراسي بلاش، يبغوا بلاش مساكن، يبغوا غير هكا، لانهم يعجزون عن الدراسة والتكوين وممارسة مثل بالماضي ومطمور و كيسموه مصباح، زياني، عنتر يحيى، بوقرة. هذو دواهم، انا نعرفهم مساكين. يبغوا قاعدين يدوا الدراهم ويهضروا، يبغوا اماكن مساكين، ما يبغوش الخدمه. يروح يتعب، يهود يتعب ويدير ال survêt ويقلب صفارة ويدير كاسكيطه ويشوف منا ويشوف، لا، عطاير له poste، un poste. هذو باش يقول لك خبيزه. انا المهم كاينه خبيزه، راني ناكل هنايا، نقعد ناكل وصعيك. اتمنى ان يعطوهم هاد الناس. باغي انا يجوا مسائل، ارواح يقولوا بالشيخ، ارواح ماجر بالشيخ، كاع يتحاموا، كاع يجيبوا قندوز، كاع يديروا طابلو كبير، تلعب بالريال مع البارسا، ارواح قدام الشعب live على المباشر، الشعب كاع خطاب، يديروا خطاب باللي بالشيخ، ماجر وقندوز، هذو الجيل هذو، اي جابوهم حطوهم، اي يقول لهم حلوا لنا المقابله، وين يعطوهم فيديو tactique. وين نتمنى ان يعطوهم فيديو تكتيكي وان يشرحوا لنا الجانب الفني التكتيكي والتقني في الفيديو. اقسم بالله ثلاث لا يمكنهم ان يحلوا لك غير في la défense ولا في l'attaque، ما يعرفوش. هاد الناس هذو باغيين التاريخ تاعهم يقعد يخدم عليهم هذو. وقلنا لكم وش عام خاطر نقول لكم تهدر على خاطر قندوز يهدر، نعقل mais كانت 2013، كان يجي الشروق مع شكون اللي ناظروا، قال له ودي نتوما، قال له قال انا 10 سنين capitaine d'équipe في l'équipe nationale. يا ودي 10 سنين capitaine d'équipe، ومن بعد شا درت؟ درتو الكشفه. تهدر مع بشير دلوي Champions League، champion منا، champion منا، champion منا، champion، mais تقسي عليه عمره لا كان قطعة أساسية في الفريق الوطني الجزائري. تهدر مع ماجد الماك، ديروا على طالو تشوفوا، ديروا على طالو تشوفوا شكون يخرج لكم. ديروا، روحوا اليوتيوب، ديروا على طالو يخرج لكم شكون. تهدر مع بلومي يقول لك انا الاول ومورايا ما كاش تاع reste Paris، reste du monde هذوك. تهدر مع صايب لواك راك سير انا. تهدر مع عجالي دلواك انا، يقول لهم انا لعبت في فرنسا، ما يقول لهمش وين لعبت، troisième division. اللي تهدر معاه ما تسلكش، اللي تهدر معاه ما تسلكش كاع. كل واحد قال تهدر مع قاسي سعيد يقول لهم، يقول لك انا تريبليت واحد في البري في واحد برك، واحد برك، هذا مكان. اللي تهدر معاه ما تسلكش، والناس اللي دارت هي ساكته، الناس اللي دارت هي ساكته، بصح هادو تهدر معاهم ما تسلكش. يا ولد عمي ما بالشيخ مزية مزية يا خالف، الله يطول في عمرك يا خالف، الله يعطيك ما تتمنى يا خالف. مزية ما لعبتوش في contre l'Allemagne ولا لعبتو هذوك trois matchs اللي لعبتو، مزية ما لعبتوش، مزية تاع كلعب. هذا عطاك لعطيتوه يدبر على روحو، مشيرفه يبيع الكاوكاو في ال tribune، داير نواظر ويبيع في الكاوكاو، وما سلكناش معاه. هذا باع الكاوكاو، قالوا الواليك دبر على روحك مصيرفه باش تدبر على روحك، كاش ما تدي لدارك شويه، تدي صوالح مصيرفه لدارك، وما سلكناش معاه. ما عندكمش تاريخ. التاريخ تاعكم نتوما ما تصنعوش تاريخ بالقديم، تصنعوا التاريخ بالجديد. غوارديولا لعب في البارسا وراه داير tir كمدرب، راه داير tir كمدرب. كاع les entraîneurs الكبار، ها ماجر كيسموه تاعنا بالماضي لعب في l'équipe nationale، راه خدم قرا وشو وين راه بوقر، كاع الناس كاع ها راه زاوي راه entraîneur، زاوي وراه entraîneur. وانتوما ما بغيتوش تخدموا. زاوي قضب الشلف طلعها، انتوما مازال ما كان والو. قندوز طيحت تلمسان، قندوز تقلبت تلمسان طيحتها، قضبت في لبنان طيحتها، وين ما روحت طيحت. انت entraîneur تاع طيحه، spécialiste تاعك طيح الغاشي. هذا مكان. هنا نطلبوا منكم شوية السكوت، الصمت، خلونا نلعبوا ولد عمي، خلونا، كرهنا منكم مودي.